أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختي نمبر 2 مركبات. ألف لام ألف لام ألف با ألف لام جيم با لام با كاف با كاف تا كاف ألف كاف لام با كاف تا تا كاف ثا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثا ألف با سين ياسين نون صاد تغاد فطا فجيم تاح نون خا يا حا باجيم يا ميم باميم نون ميم تاميم ثاميم بايا يا نون يا تايا ثايا نون بلام بانون لام تانون لام يا تلام يا ثلام نون بانون بانون نون تايا نون يا ثنون باثنون